شارع النبي دانيال بين الأساطير وبين الحقائق. شارع النبي دانيال اللي موجود في اسكندرية ده من أطول الشوارع ومن أقدمها، لأن هو كان واحد من شارعين، أول شارعين اتعملوا لما الإسكندر خطط المدينة. الشارع بيمتد بين محطة الرمل لمحطة مصر، وكان اسمه في العصر اليوناني الكادوكيوميناس، وكان له بوابتين، بوابة الشمال اسمها بوابة القمر، وبوابة الجنوب بوابة الشمس. الشارع اتعرف بكده ليه؟ النبي دانيال. هل حقيقي ان ده فعلا النبي دانيال موجود هنا؟ نيجي نتكلم عن النبي دانيال الاول. النبي دانيال ده كان من انبياء بني اسرائيل، عاش في القرن السادس قبل الميلاد، وجه الاسكندريه، والاسكندر وهو لما مات الاسكندر بنى له ضريح في المكان اللي هو موجود فيه الحالي. الكلام ده مش صح، لان النبي دانيال كان مات قبل الاسكندر، او قبل مدينه الاسكندريه ما تتبني ب3 قرون. يعني ما قابلش الاسكندر ولا جه ولا اتدفن. طيب الضريح بتاع مين؟ الضريح بتاع محمد دانيال الموصلي، ده واحد من شيوخ المذهب الشافعي، جه مصر في القرن الثامن وعاش واتعلم العلوم الشرعية واتدفن في المكان واتعمل له ضريح. ومن هنا الناس اتلخبطت وانتشرت القصص والأساطير إن ده النبي دانيال، بن دانيال الشيخ ودانيال النبي. من الأساطير التانية إن الشوارع ممكن تتشق وتبلع الناس اللي ماشية فيه، لأن في تحتها لعنة مقبرة الإسكندر بعض الشوارع. الكلام ده مش صح، لأن تحت المنطقة دي في عبارة عن سراديب وأنفاق بتوصل للبحر، كانت معمولة في العصر الروماني علشان لو حصلت ثورة في الإسكندرية الحاكم أو الإمبراطور يهرب على طول. والسراديب دي عمقها 12 متر، أيوة 12 متر، لدرجة إن المقريزي قال عليها إن ممكن إن الفارس يمشي فيها على راكب حصانه ورافع سيفه براحته. أيا كان، سواء كانت حقائق أو إشاعات عن شارع النبي دانيال، بس الحقيقة اللي موجودة لحد دلوقتي إن شارع النبي دانيال هو رمز التعايش في الإسكندرية.